الحمد لله العلي الكبير، يسر علينا وأمرنا بالتيسير، وجعل لنا بعد الضيق سعة، وبعد العسر اليسر الكبير، فقال فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلقنا وعلم ضعفنا فيسر علينا وخفف عنا، فقال يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد من رحمة ربنا بنا أنه أرسل نبينا لنا رحمة، وجعل فيه الرحمة واليسر والرفق والسهولة واللين، ولو كان صلى الله عليه وسلم فظا لانفضت القلوب من حوله، فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فاللهم صل عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الأخ الحبيب، بسطها ما تعقدهاش. ديننا دين البساطة والسهولة واليسر والرفق واللين والرحمة، لكن المشكلة أننا من نعقد الأمور، فبدلا من أن نتعامل بهذا اليسر الذي جاء به ديننا وجاء به نبينا، نتعامل مع بعضنا البعض بمنتهى القسوة والغلظة إلا من رحم الله تبارك وتعالى. في الأقوال تجد جفاء وغلظة وقسوة، في الأفعال فيما بيننا وبين بعضنا تجد جفاء وغلظة وقسوة، حتى إن التطاول على الناس، حتى إن محاربة الناس في معايشهم وفي أرزاقهم، حتى إن أذية الناس بالكلام وبالفعل وربما بالقتل أصبح مع الكثيرين من الناس أمرا سهلا. يعني على سبيل المثال، بعض أخبار الحوادث، إنه في خلال الأيام اللي فاتت كده كنت بتابع في أخبار في بعض محافظات الصعيد مشكلة ثأر. تمكنت لجان المصالحات والمسؤولين في هذه المحافظة تمكنوا من إجراء الصلح بين عائلتين. بعد خصام وقتال دام بين العائلتين من سنة 2004، قتل في هذه المشكلة 17 شخص والجرحى كثيرون، والسبب كارت شحن. امرأة تذهب في الأيام الماضية منذ أيام، اشترت أعزكم الله حذاء، روحت البيت اكتشفت ان فردة من الحذاء فيها عيب، فقررت انها في اليوم التالي تذهب الى الرجل لتبدله. يعاملها الرجل بغلظة عجيبة، بل ويضربها، فيعلم زوجها واخو زوجها بذلك. راحوا له الراجل بيكلمه، ازاي تضرب ست؟ قتلوا وجرح زوجها. لهذه الدرجة
أصبحنا عنيفين في تعاملنا مع بعضنا البعض. ربنا تبارك وتعالى حين تحدث عن مزايا المؤمنين أنهم أشداء على الكفار رحماء بينهم، نحن أصبحنا أشداء غلاظ على بعضنا البعض. أصبحنا أبعد ما نكون عن تعاليم الله وعن تعاليم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أمرنا بالسماحة وباليسر. رحم الله رجلا، ما هي مواصفاته يا سيدي يا رسول الله؟ سمحا إذا باع. سهل، عايزة ترجعيها حاضر ماشي. طب بس أنا ليه وجهة نظر أنت يمكن حصل، نتناقش. ليه نتعنف مع بعض بسهولة كده؟ الحياة تبقى سهلة. رحم الله رجلا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا قضى، سمحا إذا اقتضى. نحتاج أن نفعل مثل قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق، ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف وما لا يعطي على سواه. كم من كلمة طيبة تفتت صخور الغل والحقد والكراهية بين الناس، وكم من كلمة غليظة تقيم جدران الخصام والنزاع والقتال بين الناس. بسطها، الدنيا سهلة وبسيطة. نحتاج أن نتعامل بهذه البساطة في حياتنا. حتى في الحياة مش خالية من المشكلات. في بيتك الحياة مش خالية من المشكلات، في تعاملك مع مراتك، مع عيالك، مع زمايلك في الشغل. يومياتنا مليانة ضغوط، لكن نحاول أن نتعامل مع هذه الضغوط بشكل من المرونة واللين والبساطة حتى تمر الأمور. بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن خاليا من المشكلات، حتى إن المشكلة كانت بينه وبين أمنا عائشة، ويستدعي لها والدها حتى يحكم بينهما، ويأتي أبو بكر ويغضب أبو بكر على ابنته. بعض الآباء تلاقيه بنته غلطانة ومع ذلك يعصيها على زوجها. أبو بكر فورا يغضب على ابنته ويريد أن يضربها، وتحتمي عائشة بسيدها وسيدك وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويحول رسول الله بينها وبين أبي بكر، ويمنع رسول الله أبا بكر من أن يصل إلى عائشة، وينصرف أبو بكر وينظر سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عائشة قال ممازحا لها قائلا لها: أرأيت كيف أنقذتك من الرجل؟ كنت هتاخد علقة حلو لكنني أنقذتك من ذلك. ويضحك رسول الله وتضحك عائشة، وتتحول المشكلة إلى صلح ومزاح وضحك بسبب سهولة ومرونة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في التعامل مع المشكلة. حتى إن أبو بكر يدخل إليهم يضحك فيقول لهم: كما أشركتماني في ضيقكما وفي أزمتكما تشركاني في فرحكما، ضحكوني معاكم. لك أن تتخيل ضيوف في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، والقسعة تأتي إناء طبق فيه الطعام، فتأتي أمنا عائشة وتكسر الطبق وتلقيها على الأرض. الصحابة نفسهم مستغربين، لكن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بمنتهى المرونة يلم الأكل ويبص للصحابة عشان نظرات الاستغراب دي، يقول لهم: غارت أمكم، خلاص يعني الموضوع مش مستاهل إن احنا نكبره. حتى في تعامله صلى الله عليه وسلم مع الكل، مع المسلمين مع غير المسلمين، سهل وسمح صلى الله عليه وسلم، حتى مع أعدائه مساحة العفو والليونة في التعامل. يعني انتصر المسلمون على المشركين كما تعلمون في معركة بدر، وكان من ضمن الأسرى المشركين
واحد اسمه سهيل بن عمرو، وقع أسيرا في أيدي المسلمين. سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه له وجهة نظر، يريد أن ينال من سهيل بن عمرو. سهيل بن عمرو كان خطيبا مفوها، وكان يخطب الخطبة الحماسية في المشركين فيهيجهم على المسلمين. يعني ما كانش مجرد شخص بيحارب المسلمين بسيفه بس، ده معاه لسان أجارك الله، يخطب الخطبة يجيش من خلالها الجيوش. فماذا كان رأي سيدنا عمر؟ قال يا رسول الله دعني أضرب ثناياه، بوكس كده نوقع له صف اسنانه عشان يبقى يجي يتكلم ما يعرفش يتكلم، الحروف تدخل في بعضها. فكرة وبعدين احنا ما اذنوش ولا حاجة، يعني هو اسنان وخلاص، يعني ما تقتلش ولا حاجة يعني. لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول دعه يا عمر فلعلك تسمع منه يوما من الأيام ما يسرك. مشكلتنا إن إحنا في الغالب بنبص تحت رجلينا ما بنبصش لقدام. في كتير من قراراتنا بتتخذ قرارات في مرحلة سنية معينة أو تحت ضغوط معينة، وتكتشف إنك لو كنت تريثت ما كانش ينفع تاخد القرار بالشكل ده. دعه يا عمر لعلك تسمع منه ما يسرك يوما من الأيام. وتدور الأيام ويأتي صلح الحديبية، ويأتي مندوب من المشركين ليدخل في مفاوضات مع المسلمين، تفشل المفاوضات، وآخر إلى أن يأتي من المشركين سهيل بن عمرو ويدخل في المفاوضات مع المسلمين وتنجح المفاوضات، ونبتدي نكتب البنود المتفق عليه. فأول ما هنكتب كتبنا بسم الله الرحمن الرحيم، ما عجبتش سهيل بن عمرو، ده احنا لسه ما كتبناش حاجه. امال لما هنختلف في بسم الله الرحمن الرحيم وهيتعمل معانا ايه بعد كده في السطور اللي بعد كده وفي البنود اللي بعد كده؟ بسم الله الرحمن الرحيم مش عجباك ليه؟ قال انا لا اعرف الرحمن الرحيم. ومتخيل بقى ان الرحمن اله والرحيم اله وانا ما بعبدهمش عشان خاطر اعترف لك بيهم انا طب نكتب ايه؟ شوف المرونه بتاع سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم والسهول. قال اكتب باسمك اللهم. قال اكتب يا علي، ما هو باسمك اللهم، الله هو الرحمن وهو الرحيم وهو الملك خلاص، يعني مش هنيجي عند دي ونقف. فيكتب باسمك اللهم. خلاص بنكتب، فوصلنا هذا ما اتفق عليه محمد رسول الله مع قال له مين محمد رسول الله ده؟ انا لو عارفك رسول الله ما كنتش حاربتك. أنا متخيل بقى لو أني كنت مكان مثلا سيدنا عمر في الجمل اللي بيقولها المستفزة دي، كنت أقول يا ريتني يوم بدر عملت الفكرة وقعت لك سنانك. ومع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأله طب عاوز إيه؟ أنا أعرف أنك أنت محمد ابن عبد الله، إنما رسول الله دي ما أعرفهاش. قال أنت محمد بن عبد الله، ومحمد بن عبد الله هو نفسه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. تنتهي المفاوضات وينتهي المشهد وتدور الأيام ويفتح الله على المسلمين مكة. سهيل بن عمرو يخاف وتعلوه حالة من حالات الخوف الشديد، حتى إنه يختبئ في بيته ويبدأ في البحث عن ولده. ولده كان من ضمن المسلمين، وكانت مشكلته هو بيقول بدور على ابني وأنا أخشى أن أرفع عيني في عينه، لأنه كان آذى ولده إيذاء شديدا. لكن خلاص هنعمل إيه؟ استدعى ولده، فجاء الولد إلى والده. نعم في مطرة. طيب ممكن يا أخوانا الله يرضى عنكم ندخل لجوه شوية، يعني معلش اللي في الصفوف المتقدمة معلش الله يبارك لك تعالوا لقدام عشان نوسع مساحة لإخواننا اللي بره، لأن في مطرة وإحنا خلاص يعني مش هنطيل على حضراتكم يعني. اتفضل تعالوا لقدام يا أخوانا الله يبارك لك. افسحوا يفسح الله لكم.
أيوة والله يبارك لك كمان. اتفضل اخواننا اللي بره، اللي بره في مساحه في المسجد، في مكان، في متسع في المسجد. فسهيل بن عمرو بحث عن ولده فجاءه ولده وقال لولده: هل تشفع لي عند محمد حتى يعفو عني لئلا أقتل؟ فلم يكن الولد غليظا كما يحدث من الكثيرين من الأبناء. بعض الأبناء بتلاقيه فاكر كلمة لأبوه من 20 سنة مش عاوز إنسان، فاكر تصرف لأبوه ما كانش هو راضي عنه، أنت زمان من 30 سنة قلت لي كذا وكذا. يا ابني أنت بتتعامل مع أبوك عيب مهما كان الأمر، لابد وأن تلتزم حدود الأدب في تعاملك مع والدك. فالولد قال: نعم أكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذهب الولد إلى رسول الله وقال: يا رسول الله هل تعفو عن وليدي عن سهيل بن عمرو؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. ومش كده وبس، النبي بص على الصحابة وقال لهم: من لقي منكم سهيل بن عمرو فلا يكلمه بسوء. ما احنا ممكن نسامح بس ندي كلام يعني جارح، ممكن تديله نسيت انت يوم عملت كذا، نسيت يوم صلح الحديبيه لما بتقول ما فيش، ما اعرفش حاجه اسمها محمد رسول الله، نسيت لا ما فيش، ما حدش يجرحه لا بكلمه ولا بنظره ولا بتصرف ايا كان هذا التصرف. فان لسهيل عقل وحكمه وانه يعلم ان الاسلام حق، ولكن ما قدر كان، خلاص صفحه اتقفلت. فيعفو رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سهيل بن عمرو ويدخل سهيل بن عمرو في الإسلام. سيدنا أبو بكر يحكي مشهد، يقول: نظرت لما حج سيدنا رسول الله حجة الوداع، نظرت فوجدت سهيل بن عمرو يقدم البدن الذبايح، يعني شغال في خدمة سيدنا رسول الله، يقدم البدن لرسول الله حتى يذبحها رسول الله صلى الله عليه وسلم بنفسه. ووجدت رسول الله بعد وهو يحلق شعره ويسقط الشعر على الأرض، وجدت سهيل بن عمرو ينزل على الأرض ويأخذ الشعرة من شعر رسول الله يضعها على عينه. الرجل اللي كان بيقول أنا ما أعرفش محمد رسول الله، أعرف محمد بن عبد الله، أصبح يتبرك بالشعرة التي تسقط من رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهو أبو بكر نفسه يقول: تذكرت ما كان منه يوم صلح الحديبية. تدور الأيام ويموت سيدنا رسول الله. ما هو ممكن يكون سهيل بن عمرو ده دخل في الإسلام كده وكده مثلا، يعني يموت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهناك من ينتكس ويرتد عن الإسلام. فوصل الخبر في مكة، سهيل في مكة والنبي في المدينة، وصل خبر موت النبي صلى الله عليه وسلم لأهل مكة. ففي ناس ابتدت ناس إيمانها يتذبذب وعاوزين يرتدوا. تتخيل مين اللي يقوم يخطب في الناس يطالبهم بالثبات على دين الله؟ سهيل بن عمرو اللي كان عمر عايز يوقع له صف اسنان، فيخاطب الناس ويطالبهم بالثبات على دين الله عز وجل. نظرا لشدة الأمطار يعني نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرضى عنهم أجمعين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله، لك الحمد يا رب حمدا دائما بدوام ملكك، لا منتهى له دون علمك ولا أجر لقائله إلا رضاك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وإمامنا محمد عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الأحبة في الله، من الأوقات التي يرجى فيها قبول الدعاء أوقات نزول المطر، فارفعوا أكفكم وادعوا الله تبارك وتعالى أن يستر عيوبنا وأن يفرج كروبنا وأن يقضي حاجاتنا وأن يردنا إليه مردا جميلا. اللهم
اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا سددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا غائبا إلا سالما غانما إلى أهله رددته. اللهم إنا نعوذ بك من الذل إلا إليك، ونعوذ بك من الخوف إلا منك، ونعوذ بك يا ربنا من شماتة الأعداء، ومن مضار الداء، ومن خيبة الرجاء. اللهم لا تخيب فيك رجاءنا. اللهم إنا نقف ببابك ونلوذ بجنابك، فلا تردنا يا ربنا خائبين. اللهم اقض حاجاتنا، اللهم اقض حاجاتنا، اللهم اقض حاجاتنا. اللهم لا تردنا إلى بيوتنا وإلا وقد غفرت ذنوبنا وقضيت حاجاتنا وفرجت كروبنا وأغثتنا وفرجت كروبنا كما تغيثنا بهذه الأمطار. اللهم فرج كروبنا يا رب العالمين. اللهم ارحم آباءنا وارحم أمهاتنا وارحم سائر أهل الفضل علينا وارحم سائر أموات المسلمين. اللهم ارحمهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا دفنا تحت التراب ورجع عنا الأهل والأحباب وقمنا يا ربنا للحساب. اللهم ثقل موازيننا وآتنا كتبنا باليمين يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وأقم الصلاة.